شو هذا لك؟ شو هذا؟ شو هالفوت اللي فايتها على الحارة؟ لك ما بتخاف يجتمعوا عليك على الحارة ويعملوا لك قتله حشو لبن؟ حبيبي كلهم على بعضهم ما بيلقوا كندرجيه من ايدي. قلت لي وخصوصي معتز كف واحد ما بيلا معه. هذا ما شاطر غير يتعصوى. معتز ما بخاف منه لك نمر. انا بدي اخاف من هالارنب معتز؟ لك حبيبي لو بدنا نخاف من الارانب ما كنا زرعنا ززر. لك شيلنا من سيرته هلا، شو رايك نروح نبحبش على طميره انا وياه؟ لا، شو رايك نروح نبحبش على طميره انا وياه؟ ايه بنروح نبحبش على طميره انا وياه. امشي قدامي. امشي خالي. لا.